فرحان لان ما جو يعني على حق، دمروا البلد، جوعونا، قتلوا منا شباب. الله عيد، عيد على العراقيين، عيد على الشعب كله، لأن دمرنا. أمل حياتنا جحيم، رجعنا متأخرين سنين. قتلوا مثل ما اقول لك حوبه من حوبات هالضحايا اللي راحت بالمنطقه القديمه، واللي لحد الان جثث لحد الان تحت الانقاض بسببه وسبب تنظيمه. هجم البيوت كلها هذا المجرم، واحنا نريد اهل الموصل يسوون حفله فرحة كبيرة لأهل القديمة على هذا المجرم السفاح أبو بكر البغدادي. قتل الناس، ذبح الناس، هذا المجرم.